Voilà، هادي هي الدخلة ديال الديبليكس، هادي هي la façade ديالو، ها هي ديال la façade. وهادي واحد الدخلة قريبة منو هنا بزاف، ها هي. وهادي هي الدخلة الأخرى اللي كتدخل من هنا مع الجردة. Voilà، هذا الباب ديالو مع الدريجة تا هو، هذا هو الباب ديالو. كاين عندنا صالون هنايا كبير، ها هو صالون كبير ومريح. وعندنا هاد الباب هذا كيخرج la cour، من الصالون la cour. ها هذا هو la cour هنا. وفي باب اخر هو تيدخل الكوزينه، غادي ندورو ليه من الجهة الاخرى. ها عندنا يا سيدي هادي كوزينه، هادي la cuisine هنايا ديال الديبليكس. وهذا هو الباب اللي تيخرجنا la cour، من الكوزينة la cour ومن الصالون la cour. واللي بغى يمشي من هنا للصالون عادي، ماشي مشكل. وعندنا واحد الحمام هنايا تحت، ها هو اللي تحت الكوزينه. Les toilettes. وهنايا واحد بلاصة تحت الدروج هنا، اللي بغى يحط شي stock ولا شي حاجة هنا. هنا ونطلعو للفوق. الفوق عندنا يا سيدي، فوق عندنا نبداو من هاد البالكون. هذا البالكون هنايا هو هذا البالكون. عندنا هنايا la première chambre هيا. وعندنا هنا واحد الحمام اخر هو. وعندنا يا سيدي هذا la deuxième chambre، هو dressing ديالو. وهنا عندنا la troisième chambre، ها هي la fenêtre كتشوف في la cour هي. هذا dressing ديالو. وعندنا هنا deuxième حمام، يعني trois chambres وجوج حمامات هنا الوسط plus ال balcon. ونطلعو للسطح. هذا واحد البلاصة هنا اللي بغى يدير ماكينة الصابون ولا في واحد بيت صغير هنا الفوق في السطح. وهذا هو السطح نتاع الديبليكس ديالنا هو. وعندنا واحد البلاصة هنا فيها هذا الحوض نتاع ال jardin، ها هو السطح. هو تبارك الله راه سطح كبير ما شاء الله، اللي بغى يستغلو لحاجة أخرى راه يعني يتغطى نص فيه ولا شي حاجة. المهم السطح راه كبير تبارك الله، حتى هو اللي بغى يستغلو شي حوايج أخرين راه تبارك الله. هادشي اللي كاين هو هذا. السلام عليكم.